السلام عليكم يا أحلى وأجمل متابعين حبايبي. النهاردة جايين بأكلة خفيفة سهلة جدا سريعة على البوتاجاز من فوق. يعني لو جاية مستعجلة يبقى مفيش غير الفراخ دي، والأكلة دي سهلة جدا على البوتاجاز. تعالوا نشوفوا تتبيلتنا وسهولتها شكلها ايه ونقول بسم الله. اول حاجة انا هنا معايا بصلتين وسط فرمتهم ناعم جدا، عليهم حباية من الفلفل الاخضر وحباية فلفل حار، يعني حراقة شوية عشان تحمض لي بس المية بتاعت البصل. شوفوا انا مش عايزة البصل، انا عايزة مية البصل. طبعا انا هعصره كويس جدا، بس تفل البصل ده انا مش هرميه لان انا محتاجاه في الوصفة بتاعتي. هنشوف هنعمل بيه ايه بعد كده، هيخلي لي الوصفة دي روعة روعة روعة. طبعا عصرته كويس جدا من غير ما اضيف اي توابل عليه، انا لسه ما ضفتش حاجة عليه، ضفته كده كله عصرته وبعد كده هبدأ اتبله. تعالوا بقى نشوفوا التتبيلة بتاعتنا سهلة جدا ما فيهاش حاجة. معايا صويا صوص يعني تقريبا كده ربع كوباية، وعصير ليمونتين كبار او 3 زي ما احنا شايفين نزلت بيهم، وبعد كده نزلت بمعلقة او نص معلقة، طبعا بيرجع للكمية اللي انت هتعمليها من الجنزبيل. ومعايا هنا كزبرة ناشفة وفلفل اسود، وهقلب كل المكونات دي الاول كده مع بعض واخلطها حلو قوي. حابة تضيفي بابريكا وكاتشب ممكن تضيفيهم، بس اللون اللي احنا شفناه في اول الفيديو انا لا ضفت كاتشب ولا ضفت بابريكا. المعلقة السحرية وهي معلقة السكر، ضفت الملح ومعلقة كبيرة من المايونيز، وقلبي كل الجمال ده كده مع بعضه. حابة تضيفي كاتشب بقى وبابريكا ممكن تضيفيهم، بس انا عملتهم واديتهم لون جميل جدا من غير البابريكا ومن غير الكاتشب. هجيب هنا صدور، الصدور ديت مخلية ومتقطعة بانيه. يا ريت بقى لما تجيبيها تطلبي منه يقطعها لك قطع سميكة شوية. انا هنا للاسف قطعها لي قطع يعني رفيعة مش سميكة، بس قلت لا هتتعمل وطلعت تحفة فعلا. بقلب الجمال ده كله مع بعضه، وهسيبها بقى في الخلطة الجميلة الروعة دي مش اقل من ساعتين. لو حابة تتبليها من بالليل وتحطيها في التلاجة، غطيها كويس بستريتش راب او في علبة بغطا محكم، وخليها بقى في التلاجة لتاني يوم علشان تيجي تشتغلي فيها. خلاص انا سبتها ساعتين وبدأت اشتغل فيها. طاسة على النار نزلت فيها بمعلقة كبيرة من الزبدة. طبعا ما تستكتروش كمية الزبدة لان انا حاطة معلقة كبيرة، وكمان يعني ما تفردتش في الصينية، وعليها شوية زيت علشان الزبدة ما تتحرقش معايا. تمام. اول ما يبدأ يسخن الجمال ده نزلت بالفراخ كده بالراحة. طبعا اللقطة دي معلش الكاميرا فصلت مني. نزلت بالفراخ بالراحة كده خالص. النار هنا فوق المتوسطة، انا مش عايزة نار واطية خالص علشان ما تنزليش المية اللي في الفراخ. نزلت كده وهتن بقى اقلب يمين شمال. اول ما الاقيها بدات تاخد لون هقلب على الجهه التانية واركنها على جنب واحط غيرها. زي ما انتوا شايفين كل ما الزبده لسعت معايا هتدي لون الفراخ روعه. طبعا انا كده مش بسوي الفراخ، انا يا دوب بديها لون. الموضوع كله مش هياخد منك نص ساعه البوتاجاز من فوق، ربع ساعه هتدي صدمه للفراخ وتديها لون جميل جدا زي ما انتوا شايفين في الزبدة كده. طبعا الزبدة كمية بسيطة خالص. والربع التاني بقى زي ما انتوا شايفين خلصت الكمية بتاعتي كلها، ونزلت بمعلقة كبيرة من البصل اللي احنا شلناه، تفل البصل. قلبته بقى مع الصوص والبهاريز اللي نازلة دي كلها بربع كوباية مية، وبعد كده بدأت أرص الفراخ كلها على بعضها في الطاسة أو الصينية بتاعتي. غطيها لمدة ربع ساعة تانية وشوفي الجمال بقى. مش عايزة اقولك هتاكلي احلى فراخ على البوتاجاز من فوق بتتبيلة روعة. مش هتعملي بانيه تاني ولا زيت ولا بيض ولا بقسماط ولا الكلام ده كله. جنب مكرونة بقى، جنب رز اللي انت حباها، ممكن سندوتشات، بصي بأي شكل كان هي طعمها روعة. جربوها حبايب قلبي، انا متأكدة انها هتعجبكم جدا وبألف هنا.